السلام عليكم. اذا نكملوا الدرس الفيزيك لا ديكرويسونس راديو اكتيف. بالنسبه لابارتي الاولى كنا تعرفنا على لا كومبوزيسيون دو نوايو، شفنا لي نوايو ستابل لي نوايو انستابل، تعرفنا على لا راديو اكتيفيتي ولا لا ديزانتيغراسيون، شفنا لي تيب دو ديزانتيغراسيون، لي لوا دو سودي، لو دياغرام دو سوغري، هادشي كامل شفناه في لابارتي الاولى. اذا نكملوا دابا الدرس ونتعرفوا على لا لوا دو ديكرويسونس راديو اكتيف. قلنا بالنسبه لو نوايو راديو اكتيف كتبقى عليها لا ديزانتيغراسيون، يعني واحد لا ترانسفورماسيون نوكليير اللي كتحول فيها لو نوايو فيس اللي كتكون بلو ستابل بلس ايميسيون دون بارتيكول. قلنا بالنسبه لهاد لا ترانسفورماسيون نوكليير ولا لا ديزانتيغراسيون راه كتكون سبونطاني و الياتوار، يعني تلقائيه وعشوائيه، ما نقدوش نعرفوا راه في هاد اللحظه راه هاد النوايو غادي توقع عليها لا ديزانتيغراسيون، ما نقدوش في جميع الاحوال ما كنقدوش نتبعوا حنايا نوايو وحده وندرسوها ونعرفوا ليفوليسيون ديالها في لو طون. مي الا خدينا واحد ليشونتيون، يعني هنايا ما نبقاوش نخدموا بنوايو وحده ولكن غادي نخدموا بان ايشونتيون، يعني واحد العينه اللي كتكون بليزيور نوايو راديو اكتيف. يعني في هذه الحاله نقدروا نتبعوا ليفوليسيون ديال هاد لي شونتيون او كور دو طون اللي كيعطيه لنا لا لوا دو ديكرويسونس راديو اكتيف. الوغ شنو كيقول لنا هاد لا لوا؟ الا كانت عندنا واحد لي شونتيون على دات تي تيغال 0 فيها واحد لو نومبر ديال لي نوايو راديو اكتيف، الوغ هذا سي لو نومبر انيسيال، يعني عندي واحد دي نوايو راديو اكتيف. هنايا راه غير باش نبسط لكم، اما بطبيعه الحال راه كيكون واحد لو نومبر كبير في هاد لي شونتيون. بالنسبه لهاد لا لوا دو ديكرويسونس راديو اكتيف كيقول لنا بان نقدروا نعرفوا في واحد لانستون تي واحد لي شونتيون شحال بقى فيها ديال لي نوايو راديو اكتيف اللي ما وقعت لهمش لا ديزانتيغراسيون. لان قلنا ديزانتيغراسيون هي الياتوار، يعني راه كتوقع لهاد لي نوايو مي ما كنعرفوش شكون اللي وقعت لهم شكون اللي مازال ما وقعت لهم لا ديزانتيغراسيون في واحد لانستون تي. اذا هاد لا لوا كيعطينا لو نومبر ديال لي نوايو نون ديزانتيغري اللي ما وقعت ليهمش هاد لا ديزانتيغراسيون، يعني اللي ما تحولوش لهاد لي نوايو فيس. لو هاد لا لوا كنعبروا عليه بهاد لا ريلاسيون ان دو تي تيغال ان 0 فوا ليكسبونونسيال ديال موان لامدا تي. alors ليكسبونونسيال هي واحد لا فونكسيون بحال الكوسينوس بحال السينوس، راه مازال غادي تدرسوها مزيان في المات. alors بالنسبه ل ان دو تي قلنا هو لو نومبر دو نوايو ريستون ا لانستون تي، يعني لو نومبر دو نوايو راديو اكتيف اللي مازال ما وقعت لهم لا ديزانتيغراسيون. وبالنسبه ل ان 0 هو لو نومبر انيسيال ديال هاد لي نوايو راديو اكتيف اللي كاينين في هاد لي شونتيون. بالنسبه لهاد لامدا كنسميوها لا كونستانت راديو اكتيف، لونيتي ديالها هي سكوند موان 1، يعني هي واحد لا كونستانت اللي كتميز هاد لي نوايو راديو اكتيف. ندوزو دابا نتعرفوا على الشكل ديال لا كورب اللي كيمثل لنا ان اون فونكسيون دو تي. قلنا تي تيغال 0 راه لو نومبر ديال هاد لي نوايو راديو اكتيف اللي كاين في هاد لي شونتيون هو ان 0. او كور دو طون شنو غادي يبقى يوقع لهاد لي نوايو؟ قلنا لا ديزانتيغراسيون، يعني غادي يبقاو ينقصوا باش يتحولوا لنا لهاد لي نوايو فيس. يعني هاد لا كورب غيبدا من ان 0، يعني ا تي تيغال 0 ان تيغال ان 0 غادي يبدا ينقص هاد لو نومبر هذا اي طون فيغ 0، يعني غادي يمشي للزيرو، لان كل ما داز الوقت غتبقى توقع هاد لا ديزانتيغراسيون حتى ما غاديش يبقاو هاد لي نوايو بير، يعني غادي كاملين غتوقع لهم لا ديزانتيغراسيون. ندوزو لواحد لا رومارك بالنسبه لهاد لا لوا دو ديكرويسونس راديو اكتيف راه كيعطينا لو نومبر دو نوايو ريستون، يعني لو نومبر دو نوايو نون ديزانتيغري. مي راه نقدروا نحسبوا حنا لو نومبر دو نوايو ديزانتيغري اللي وقعات لهم لا ديزانتيغراسيون، ولا مثلا هاد لو نومبر دو نوايو فيس يعني اللي تكونوا، لان لو نوايو فيس راه هما لو نومبر دو نوايو ديزانتيغري، لان منين جاو هادو من هاد لي نوايو هادو اللي وقعت لهم لا ديزانتيغراسيون. داني الا بغينا نحسبوا لو نومبر دو نوايو ديزانتيغري راه هو لو نومبر دو نوايو انيسيال موا لو نومبر دو نوايو ريستون ولا نون ديزانتيغري. الوغ هي ان 0. بالنسبه لو نومبر دو نوايو نون ديزانتيغري راه هو ان 0، هو اللي كيعطيه لنا هاد لا لوا او، يعني ان 0 فوا ليكسبونونسيال ديال موان لامدا تي. اذا هنايا اون فاكتوريز باغ ان 0 غادي تبقى لنا هي 1 موان او دو موان لامدا تي. اذا نقدروا نحسبوا حتى هاد لو نومبر دو نوايو ديزانتيغري au cours du temps، يعني نعرفوا ليفوليسيون ديالو au cours du temps.
ندوزو دابا لا كونستانت دو طون اللي كنرمزو ليها بطو. الوغ طو هو لانفيرس دو لا كونستانت راديو اكتيف اللي كنرمزو ليها بلامدا. قلنا بان لامدا لونيتي ديالها في لو سيستيم انترناسيونال هي سكوند موان 1 وبالتالي تو لونيتي ديالو هي سكوند. فاش كنكتب لكم انا لونيتي هنا يعني يونيتي في لو سيستيم انترناسيونال، مي نقدروا نحسبوها بدوطخ يونيتي دو طون يعني بحال لوغ بحال المينوت، يعني هادو لي يونيتي دو طون. او دابا الا قدينا نعرفوا شحال هي هاد لا كونستانت دو طون راه نقدروا نعرفوا لا كونستانت راديو اكتيف. او كيفاش غادي نقدروا نحددوا هاد طو؟ او غرافيكومون كاين جوج ديال الطرق. اما كيكونوا عاطينكم لا طونجونت ديال هاد لا كورب اللي كيمثل لنا لا فارياسيون دو ان اون فونكسيون دو تي، يعني في شي تمرين اللي كانوا عاطينكم لا طونجونت ديال هاد لا كورب ا لانستون تي ايغال 0، غادي تشوفوا فوقاش كيتقاطع مع هاد لاكس دي زابسيس، راه هاد لو بوين دانترسيكسيون بيناتهم راه هي طو. دابا الا ما كانوش عاطينكم في التمرين هاد لا طونجونت راه ما كترسموهش نتوما. الا كانوا عاطينكم لا طونجونت تقدروا تحددوها بهاد الطريقه هادي. الا ما كانوش عاطينكم دابا لا طونجونت غادي تمشيو تشوفوا فين جات لا فالور 0.37 فوا ان 0، يعني بطبيعه الحال تعرفوا دابا شحال ان 0 غادي تضربوها 0.37 غتشوفوا فين جات هاد لا فالور، وعاد ديروا لا بروجيكسيون ديالها على هاد لاكس اوريزونتال وغادي تلقاو شحال هي طو. منين جاتنا هاد لا فالور 0.37 نقدروا نبرهنوا عليها، يعني غادي نحسبوا هاد ان في هاد لو طون هذا. حنا كنعرفوا اون جينيرال دابري لا لوا دو ديكرواسيونس راديو اكتيف بان ان دو تي تيغال ان 0 فوا ليكسبونونسيال ديال موان لامدا تي. دابا بغينا نحسبوا هاد لو نومبر هذا فاش كتكون تي تيغال طو، اذا غادي نعوضوا تي بطو. هنا غادي تعطينا هنايا هي ان 0 فوا ليكسبونونسيال ديال موان لامدا فوا طو، يعني غادي نعوضوا تي بطو. وحنا كنعرفوا بان طو ايغال لانفيرس دو لامدا. الا عوضناه هنايا يعني هاد طو عوضناه ب 1 ديفيزي بار لامدا، غادي تبقى لنا غادي نختازلو غادي تبقى لنا سي ان 0 فوا ليكسبونونسيال ديال موان 1. دابا الا مشيتو للكالكولاتريس ودرتو ليكسبونونسيال ديال موان 1 ولا 1 divisé par l'exponentiel لأن l'exponentiel ديال موان 1 هو 1 divisé par l'exponentiel. لا درتوها في الكالكولاتريس غادي تعطيكم 0.37. من هنا جبنا هاد لا فالور هادي. اذا عقلوا باش تحددوا هاد طو اما كتستعملوا لا طونجونت الا كانوا عاطينه لكم، يعني كتشوفوا فين كيتقاطع مع هاد لاكس هادي راه هي طو. ما كانوش عاطين لكم غادي تحسبوا هاد ان في هاد لو طون هذا، يعني غتحطوا سي 0.37 فوا ان 0 بلا ما تبينوها الا ما طلبوهاش منكم. غتحسبوا شحال هاد لا فالور هادي، تشوفوا فين جات في هاد لاكس هذا وديروا لا بروجيكسيون، يعني هنايا على هاد لا كورب ماشي على هاد لا طونجونت. يعني ماشي تكون عندكم هنا مرسومه لا طونجونت وديروا لا بروجيكسيون على هاد لا طونجونت، لا راه على هاد لا كورب وتشوفوا لابسيس ديال هاد البوين هادي راه هي طو. اذا قبل ما نكملوا هاد لا كونستانت دو طون غادي ندوزو لواحد لا رومارك. يعني هاد الكتابه هادي شنو كتعني؟ دائما ان قلنا هو لو نومبر ديال لي نوايو اللي ما وقعت لهمش لا ديزانتيغراسيون في هاد اللحظه هادي. يعني هنايا هاد لو نومبر ديال لي نوايو اللي ما وقعت لهمش لا ديزانتيغراسيون راه كيمثلوا 37% من لو نومبر انيسيال ديال لي نوايو. يعني شكون اللي وقعت لهم لا ديزانتيغراسيون غيكونوا 63% بطبيعه الحال. يعني في هاد لانستون هادي في هاد لو طون في هاد لا كونستانت دو طون طو راه كيكون 63% من لو نومبر انيسيال هما اللي وقعت لهم لا ديزانتيغراسيون في هاد لانستون هادي. ندوزو دابا لواحد لو طون اخر اللي كنسميوه لا دومي في. شنو كنعنيو بلا دومي في؟ كنرمزو ليه بتي ان دومي بحال الشيمي. يعني هنايا تي ان دومي هو لا دوغي او بو دو لاكيل لا مواتي دي نوايو انيسيال سون ديزانتيغري. يعني في الاول كيكون عندنا ان 0، يعني اللحظه اللي كيولي في هاد لي شونتيون ان 0 ديفيزي بار 2، مثلا كانوا في الاول 10 مثال 10 في واحد لانستون ولاو 5، يعني هاد لانستون هادي اللي ولاو فيها 5 كنسميوه لا دومي في. وباش نحددوه كاينين جوج ديال الطرق، اما غرافيكومون كيما كنا كنديرو في الشيمي باش نحددو لو طون دو دومي رياكسيون. هنا كنشوفوا شحال هي هاد ان 0 كنقسموها على جوج، كنشوفوا هاد لا فالور فين جات في هاد لاكس دوردوني. اذا كنديروا لا بروجيكسيون يعني كنشوفوا هاد البوين اللي لوردوني ديالها هي ان 0 سور 2، كنشوفوا شحال لابسيس ديالها، يعني كنديروا لا بروجيكسيون على هاد لاكس دي زابسيس كنلقاو لو طون دو دومي رياكسيون. ولا بار كالكول يعني كنستعملوا هاد لا ريلاسيون هادي تي ان دومي راه هي ال ان دو 2، هادي كتحسبوها بالكالكولاتريس كديروا ال ان ديروا 2
ديفيزي باغ لامدا. لامدا راه كيكونوا عاطينها لكم، ولا لا ما كانوش عاطينكم لامدا كيكونوا عاطينكم هاد لا كونستون دو طون. يعني الا كانوا عاطينكم هاد طو راه تي ان دومي هي طو فوا ال ان دو دو. اذا هادو كتحسبوا بهم نيشان. مي لا عطاوكم انكم ديمونطريو هاد لا غولاسيون هادي، يعني تبرهنوا عليها، راه ممكن ديروا لا ديمونستراسيون ديالكم وتلقاوها. اذا في هاد لا ديمونستراسيون غادي تحتاجوا تكونوا عارفين شي معلومات، يعني قواعد في المات على هاد لا فونكسيون اكسبونونسيال ولا فونكسيون ال ان. اذا شنو خاصكم تكونوا عارفين بيسك مازال ما شفتوا هاد لي فونكسيون هادو. بالنسبه ل ان، يعني ال ان دو 1 est égal 0. بالنسبه للاكسبونونسيال هي لا فونكسيون ريسيبروك ديال لا فونكسيون ال ان، يعني الاكسبونونسيال ديال 0 هاد المره هي 1. بالنسبه ل ال ان ديال ا فوا بي راه هي ال ان دو ا بلس ال ان دو بي. هادي العكس، الا كان ليكسبونونسيال ديال ا بلس بي راه هي ليكسبونونسيال ديال ا فوا ليكسبونونسيال ديال بي. بالنسبه ل ال ان ديال ا ديفيزي باغ بي راه هي ال ان ديال ا موان ال ان دو بي. هادي العكس، ليكسبونونسيال ديال ا ديفيزي باغ ليكسبونونسيال ديال بي راه هي ليكسبونونسيال ديال ا موان بي. ln ديال 1 ديفيزي باغ ا راه هي موان ln ديال ا. طبقوا فيها هذه النيت، لان ln ديال ا راه هي 0، غادي تبقى لنا موان ln ديال ا. بالنسبه ليكسبونونسيال ديال موان ا est égal 1 ديفيزي باغ ليكسبونونسيال ديال ا. اذا هادو هما القواعد اللي خاصكم تكونوا عارفين هنا. اذا نبداو دابا لا ديمونستراسيون. دائما كنطلقوا من لا لوا دو ديكرواسونس راديو اكتيف. الوغ هنا بغينا نقلبوا على لا دومي في تي ان دومي. الوغ غادي نعوضوا هاد تي بتي ان دومي. الوغ ان تي ان دومي شنو اللي غادي يتبدل هنايا؟ هادي ان زيرو ليكسبونونسيال ديال موان لاندا تي غادي نعوضوها بتي ان دومي. اذا قلنا حنا بان هاد تي في لانستون تي ان دومي راه هي ان زيرو ديفيزي باغ دو. لو غادي نعوضوها هنا شنو غادي تبقى لنا؟ هي ان زيرو ديفيزي باغ دو est égal ان زيرو فوا ليكسبونونسيال ديال موان لاندا تي ان دومي. لو غادي نختزلو بهاد ان زيرو غادي تبقى لنا بان ان دومي est égal ليكسبونونسيال ديال موان لاندا تي ان دومي. الوغ دابا حنا بغينا نقلبو على هاد تي ان دومي، خصنا ما تبقى لناش هاد ليكسبونونسيال. الا ما بغيناش تبقى لنا هاد ليكسبونونسيال غادي ندخلو عليها ln، يعني غادي تعطينا ln دو ان دومي est égal ln ديال ليكسبونونسيال ديال موان لاندا تي ان دومي. غادي تمشي هاد ln مع ليكسبونونسيال لان فونكسيون ريسيبروك، غادي تبقى لنا بان ln ديال ان دومي est égal موان لامدا فوا تي ان دومي. اذا هاد ln دو 1 ديفيزي باغ 2 راه هي هادي، هي موان ln دو 2 est égal موان لامدا فوا تي ان دومي. غادي تمشي لنا هاد الموا مع الموا باش نلقاو تي ان دومي est égal ln ديال 2 ديفيزي باغ لامدا. اذا نذكركم راه الا ما طلبوش منكم لا ديمونستراسيون راه كتخدموا هاد لي غولاسيون نيشان باش تحسبوا تي ان دومي. ندوزو دابا نتعرفوا على لاكتيفيتي دان ايشونتيون راديو اكتيف. شنو كنقصدوا بهاد لاكتيفيتي اللي كنرمزوا ليها ا؟ هو لو نومبر دو ديزانتيغراسيون بار سكوند. لان قلنا عندنا واحد ليشونتيون اللي فيها دي نوايو راديو اكتيف اللي غتوقع لهم لا ديزانتيغراسيون. اذا هاد لو نومبر هذا ديال لا ديزانتيغراسيون اون سكوند كنسميوه لاكتيفيتي ا، ولونيتي ديالها هي البيكريل وكنرمزوا ليها ببي كيو. يعني ان بيكريل راه كيمثل لنا اون ديزانتيغراسيون بار سكوند. الوغ بالنسبه ل ا دو تي الا بغينا نحسبوها راه عندها علاقه مع ان دو تي. الوغ ا دو تي هي موال لا ديريفي دو ان دو تي بارابور او طون. اذا هذه ما غاديش تحتاجوها، كتبتها لكم غير باش نبين لكم راه منها كنجبدوا هاد لي غولاسيون هادي. مي نتوما فاش كتبغيو تحسبوا ا دو تي راه ما كتبينوش منين جبتوها، يعني كتستعملوا لي غولاسيون نيشان. الوغ ا دو تي راه هي لامدا فوا ان دو تي، و ان دو تي راه هي اللي عطينا لا غولاسيون ديالها باغ لوا دو ديكرواسونس راديو اكتيف. هاو دابا الا عوضتو هاد ان دو تي هنايا بهاد ليكسبرسيون ديالها غادي تعطيكم ا دو تي راه هي لامدا فوا ان زيرو في ليكسبونونسيال ديال موان لاندا تي. الوغ هاد لاندا فوا ان زيرو كنكتبوه هي ا زيرو، يعني هي لاكتيفيتي ا تي ايكال زيرو، يعني هاد ا زيرو راه هي لامدا فوا ان زيرو. اذا هادو هما لي غولاسيون اللي تقدروا تستعملوا باش تحسبوا لاكتيفيتي دان ايشونتيون فواحد لانستون تي.
دوزو دابا لاخر فقره ديال لا داتاسيون باغ راديو اكتيفيتي. بالنسبه لا داتاسيون هي واحد لابليكاسيون مهمه ديال لا راديو اكتيفيتي اللي كيستعملوا فيها هاد لي نوايو راديو اكتيف باش يحددوا لاج مثلا ديال لي روش، ديال واحد الصخور لقاوهم، ديال واحد الجذع ديال الشجره، ديال واحد الجمجمه لقاوها. يعني فاش كنقولوا هنايا لا داتاسيون كاين بزاف ديال الانواع، وهي في الحقيقه راه خصها تكون في درس بوحدو لان موجود عليها ما يتقال. اذا اللي معروفه بزاف هي لا داتاسيون بار كربون 14. اذا باش ما نتعطلوش في هاد لابارتي دابا نرجعوا لا داتاسيون في لا سيري ديكزارسيس. المهم عندنا حنايا باش نحددوا لاج يعني لا داتاسيون يعني خاصنا نحددوا هاد لو طون هذا. اذا كيفاش نقدروا نحسبوا هاد لو طون؟ يعني الا كانت عندي ا اون فونكسيون دو تي ولا الا كانت عندي ان اون فونكسيون دو تي. نبداو ب ا اون فونكسيون دو تي. اذا هنايا كيفاش غادي نديروا نجبدوا هاد تي هادي، يعني كنقلبوا على هاد تي. اذا اول حاجه غادي نجيبوا هاد ا زيرو لهنا، يعني غادي تعطيني هي ا دو تي ديفيزي باغ ا زيرو. شنو غادي يبقى لنا هنايا؟ ليكسبونونسيال ديال موان لامدا تي. حنا شنو باغيين؟ هاد تي هادي، يعني خاصنا نتخلصوا من هاد ليكسبونونسيال. اذا باش نحيدوا ليكسبونونسيال قلنا كندخلوا لا فونكسيون ln، يعني كتولي لي ln ديال ا دو تي ديفيزي باغ ا زيرو. هنا ln مع ليكسبونونسيال اذا كتمشي كتبقى لي موان لامدا تي. نجيبو هاد موان لامدا لهنا غادي تولي لنا تي تيغال موان ln دو ا دو تي ديفيزي باغ ا زيرو لو تو ديفيزي باغ لامدا. دابا باش نتخلصوا من هاد الموان غادي نديروا المقلوب ديال هادي، انا زدتها لكم هنايا. يعني ln ديال ا ديفيزي باغ بي تيغال موان ln ديال بي ديفيزي باغ ا. يعني الا قلبنا هادو راه كنديروا هنايا الموان. هاو دابا حنايا عندنا الموان مع الا قلبنا هادو غادي نزيد تكون عندنا موان اخرى، موان مع الموان هي البلوس. اذا غادي تلقاو بان تي تيغال ln دو ا زيرو ديفيزي باغ ا دو تي لو تو ديفيزي باغ لامدا. وبالنسبه للامدا يعني في هاد لي زيكزارسيس ديال لا داتاسيون غالبا ما كيكونوش عاطينكم لامدا مي عاطينكم تي ان دومي. حنا عارفين لا غولاسيون ما بين تي ان دومي ولامدا، لقينا بان تي ان دومي تيغال ln ديال 2 ديفيزي باغ لامدا، يعني لامدا تيغال ln 2 ديفيزي باغ تي ان دومي. اذا كنعوضوا هاد لامدا بليكسبرسيون ديالها واخيرا كنلقاو تي. اذا هنايا مكايناش الموان، اذا تي سي ln ديال ا زيرو ديفيزي باغ ا دو تي ديفيزي باغ ln 2 فوا تي ان دومي. تي ان دومي كيكونوا عاطينكم في ليكزارسيس. بالنسبه ل ln ديال 2 غادي تحسبوها في الكالكولاتريس، ا زيرو غادي يعطيوها لكم و ا دو تي غادي يعطيوها لكم، وبالتالي كتلقاو تي. دابا الا كنتو في ليكزارسيس ما كتخدموش ب ا دو تي مي كتخدموا ب ان دو تي، يعني غتبعوا نفس المراحل باش تلقاو تي. شنو اللي غادي يختلف؟ غير بلاصه ا زيرو غادي تلقاو ان زيرو، بلاصه ا دو تي غادي تلقاو ان دو تي، وبالتالي غادي تحددوا هاد لو طون تي. وغالبا ما كنكونوا خدامين ب ا دو تي. الوغ بالنسبه لهاد لي زيتاب نقدو هنايا ما نحيدوش هاد الموا، يعني ماشي ضروري نديرو هنايا المقلوب ونحيدو هاد الموا، يعني نقدو نلقاو تي راه هي موا. يعني الا ما درناش هنايا لانفيرس غادي نلقاو الموا ln دو ا دو تي ديفيزي باغ ا زيرو بحال، يعني ماشي ضروري هاد ليطاب هادي. اذا قبل ما نسالي الدرس غنعطيكم دي غولاسيون اخرين اللي تقدروا تلقاوهم. اذا ماشي دائما كنستعملوا هاد لا لوا دو ديكرواسونس راديو اكتيف اون فونكسيون ديال ان ديال لو نومبر دو نوايو ريستون، مي نقدروا نلقاو لا كونتيتي دو ماتيير ريستون. اذا شنو العلاقه ما بين لا كونتيتي دو ماتيير و ان؟ اذا كنعرفوا بان لا كونتيتي دو ماتيير هي لو نومبر داتوم. اذا هادشي اللي شفنا قبل، مي هنايا كنهضروا على لو نوايو. اذا لو نومبر دو نوايو ديفيزي باغ لو نومبر دافوغادرو. اذا الا بغينا نلقاو هاد ان راه هي لا كونتيتي دو ماتيير فوا لو نومبر دافوغادرو. الا بغينا نلقاو ان زيرو يعني غير كنعوض هاد ان صغيره ب ان زيرو، لان لو نومبر دافوغادرو راه سي اون كونستانت. اذا غادي نعوضو هنايا هاد ان غادي نعوضوها بلا كونتيتي دو ماتيير فوا لا كونستانت دافوغادرو ان زيرو ب ان زيرو فوا ان ا. اذا شنو غادي نلقاو في الاخير؟ بان ان دو تي تيغال ان زيرو فوا ليكسبونونسيال ديال موان لامدا تي. دابا الا بغينا هاد لا لوا اون فونكسيون ديال لا ماس. اذا شنو العلاقه ما بين لا كونتيتي دو ماتيير و لا ماس؟ هي لا ماس ديفيزي باغ لا ماس مولير، و هاد لا كونتيتي دو ماتيير راه هي لو نومبر دو نوايو ديفيزي باغ لو نومبر دافوغادرو. يعني الا بغينا نلقاو هنايا ان راه هي ان ا فوا لا ماس ديفيزي باغ لا ماس مولير، و ان زيرو شنو اللي غادي يتبدل؟ هي هاد ام غنعوضوها ب ام زيرو، اما هادو راهم كونستانت. اذا غادي نعوضو في هاد لا غولاسيون. شنو غادي نلقاو؟ بان ام دو تي تيغال ام زيرو فوا ليكسبونونسيال ديال موان لامدا تي. يعني هاد لا لوا نقدروا نعبروا عليه بان
بلا كونتيتي دو ماتيير ولا بلا ماس بحال بحال. اذا هاد ان دو تي راه لا كونتيتي دو ماتيير اللي بقات في هاد لانستون هادي اللي ما وقعت لهاش لا ديزانتيغراسيون. ان زيرو هي لا كونتيتي دو ماتيير انيسيال. هنا ام هي لا ماس ديال لي نوايو نون ديزانتيغري في هاد لانستون تي، و ام زيرو هي لا ماس ديال لي شونتيون، يعني على لانستون تي تيكال زيرو. يعني هادشي اللي كاين في هاد الدرس. كما كتلاحظوا كاين بليزيور غولاسيون، يعني خاصكم تعاودوا الدرس بشويه عليكم، ضبطوا لي غولاسيون مزيان باش ندوزو لا سيري ديكزارسيس.